بسم الله الرحمن الرحيم. اشكر الاستاذ دكتور ماهر فؤاد انه الحقيقه استجاب لدعوتي ان انا اطول الوقت شويه، لان انا قلت له ان علشان نراجع كل الجديد في المؤتمرات المهمه اللي كلنا بنحضرها ما ينفعش ان انا اتكلم في اقل من يعني وقت معقول. انا هحاول ان انا ما اطولش عليكم، بس انا بقول ان احنا في سان فرانسيسكو شفنا كلنا الباص اللي هو الريد باص، وهنعتبر مع بعض دلوقتي انه this red bus will stop in 10 stations. في ال 10 stations دول هيمر على 10 مواضيع، وكل موضوع بيحاول يعني I will not divide them by according to that قال مثلا في سان فرانسيسكو ده اتقال في الإيريكا وده اتقال لا، انا هقولهم حسب الموضوع. هتلاقوا بعض الابستراكتس ليبلد من فوق بالاصفر، دي معناها انها كانت في امستردام في الإيريكا. بعض الابستراكت كانت بالبرتقالي، فمعناها انها كانت في الاي اس تي في الاي اس ان الاخراني. I will not bother you too much by who said this and how, لكن it is I hope it will be an interesting trip and let's start. الدكتور مروان مصري الحقيقه ريحني في اول بارت من التريب اللي هو overcoming organ shortage. ممكن برضه علشان نبقى عارفين الرحله هتمشي ازاي، احنا هنتكلم الاول عن overcoming organ shortage، عن الليفر ترانسبلانت اللي احنا بنعمله في مصر، اللي هو ليفنج، هل هو ده ينفع ولا from the dead is better؟ what is autophagy؟ what is the application of nanotechnology in nephrology and in clinical medicine? Could we transplant cells whether for kidney or for pancreatic beta cell development؟ معظم المواضيع دي هتبقى بارت 1 وهقف وبعدين هنتكلم على بارت 2. What about pregnancy transplantation? Sometimes we transplant patients and we don't find them improving. Why? في terminologies جديدة زي الفريلتي هنشوف ايه اهميتها. الدكتورة مي حصل لها كلمة باستفاضة عن الانفكشنز. I will touch very few new things in infections. برضه كان الريجكشن والريكارنس بتاعنا عليهم كلام كتير. I will touch few recent advances. كل اللي فات ده هنتكلم اساسا على الريسيبيانت وياسين الدونر. What about the donor؟ هل الدونر يا ترى after our transplantation will be healthy or there is a real extra risks for the donor? My first station is overcoming organ shortage and زي ما حضراتكم شايفين this is the Global Observatory on Donation and Transplantation Report اللي هو الجودت اللي published 2012. It shows that we transplant around 114,000 solid organs per year, which is less than 10% of the global needs. وبالتالي احنا عندنا real shortage. العالم بيزرع حوالي 43% living kidney transplant والباقي كدفات، يبقى معنى كده الا نجد انفسنا في ناس كتير قوي بتعمل ليفنج كيدني ترانسبلانت زينا. لكن بيحاولوا بقى overcome the organ shortage by دكتور مروان قال non simultaneous extended altruistic donor chain اللي هي first publication ليها كانت مايكل ريس في 2009 واتقالت كبلانري. والفرق بينها وبين السمبل دونر اكسشينج هو الاتي. السمبل دونر اكسشينج when you have an unsuitable donor ده بيدي الريسيبيانت الثاني وده بيدي الريسيبيانت الثاني وخلصت القصه in the same time. But if you have one donor who doesn't want no matter هيدي لمين، فهذا النون دايركتد دونر او اللي بيسموه altruistic donor will give to somebody. لكن الريسيبيانت ده والدونر بتاع ده هيدي لواحد تاني not necessarily in the same time. فالشين تكبر بدل ما كنا هنزرع 2 بس ينتقل الزرع انه يبقوا 10 هنا في 66 واحد، نصهم متبرعين ونصهم recipients. يعني دي one chain of 30 transplants. وده ادى الى الزياده بتاع الجروس كيرف in the states زي ما انتم شايفين في progressive increase in the transplant over the period. Another way of increasing the organ donation كلنا وقفنا عندها فترات about the Iranian model
Nowadays they are speaking in the last AST about the Israeli model اللي هو كان قبله الإيراني موديل اللي هو شبهه جدا. وإن الإسرائيلي موديل ده اللي هو بيعمل reimbursement of the donor by 40 days of his last salary ويديله transportation fees ويديله recovery fees ويديله medical insurance وكده. في النهاية بيزود الواي واعتقد ان بيسموها removing disincentives او in another way let's think again about giving incentives but in a human and in a way which keeps the dignity of the human beings. كده انا خلصت المحطة الأولى. I will go to the second station. كلنا بنسأل أسئلة. We are performing since 2001 in Egypt partial liver transplantation. هل احنا بنأذي عيانينا لما بنعمل partial liver transplantation؟ بعضنا عنده هذا الإحساس إن النتائج بتاع الناس اللي بيروحوا يعملوا total liver is much better. اللي جاوب على الحقيقة هو بنيامين سامسون في البلانر وبيقول يا ترى في NIH there is no difference in the complication between the two graft types. والgrade 4 complication were not different. ايه هم الgrade 4 complication؟ اللي هم الانكفالوباثي والاسايتس بلا ريستريكشن بايل ليك الهرنيا بلاد انفكشن GI tract infection cardiac and psychological. بل بالعكس there is lower rate of CKD seen in living donor transplantation compared from the dead. However, there are those patients are more likely to have medical complication اللي هم الdead from the dead people بيبقى لهم more medical complication. لكن الليفنج دونر بيبقى عندهم more technical complication, technical surgical complication. يعني ممكن يجي لهم more biliary stricture, ممكن arterial complications and so on. وبالتالي it's nice, it's not bad انك انت تعمل living partial related liver transplantation. It is proved in the international community. Let's go to the third station, autophagy. لما ليفن Professor Beth Levin she started and she was first publication كانت في سنة 2014 ووقفت في البلانري بتتكلم على الاوتوفاجي وبتعرفوا according to Webster dictionary the feeding of the body upon itself in fasting nutrition by consumption of his own tissue. كلنا عندنا هذا الكونسبت من زمان بس كان عايزين نلاقيه اسم. اننا لما بنصوم بنقول اننا ما بناكلش يمكن بايه؟ الجسم بيستفيد او بياكل من نفسه يعني بيتغذى على المخزون بتاعه. فالكونسبت ده بقى اسمه اوتوفاجي. ويبدو ان هذا الحاجه طلعت حاجه فيري بينيفيشال طبيا وفيري بروتكتيف زي ما هنشوف دلوقتي. يعني صوموا تصحوا دي كانت حاجه فعلا رايت زي ما العلم هيقول دلوقتي. But في حاجه اسمها اوتوزس. اوتوزس دي it's a form of death that is blocked by pharmacological and genetic inhibition of autophagy زي الباكلين 1. Too much autophagy could lead to autosis. يعني لو زاد الاوتوفاجي زياده عن اللزوم ممكن يقلب الى اوتوسس. ايه السايكل بتاع الاوتوفاجي؟ هتلاقيه حاجه سهله قوي. ركزوا حضراتكم معايا في الكانال التحتاني ده. احنا بنشوف ايه؟ بنشوف دلوقتي ان عندي سيتوبلازميك ماتيريال في وات بيكون في اوتو فاجوزوم. بعدين ايزوليشن ميمبرين يبقى في اوتو فاجوزوم يتحد مع اللايزوزوم يعملوا اوتو لايزوزوم. دي الخطوات بتاعت الاوتوفاجي. طب ايه اللي بيخليهم يعملوا هذا الكلام؟ الاوتو لايزوزوم ده يحتوي على سيتوبلازميك ماتيريال يحتوي على سيتوبلازميك ماتيريال ويحصل degradation of the cytoplasm with release of fatty acid, amino acids, ATP release and cell survival. يعني it's a sort of vicious circle. When you are exposed to a sort of hypoxia or starvation or stress, the body tries to protect itself by increasing energy demand through the autophagy which stimulates these cycles. ويبتدي يحصل ايه؟ يبقى عندي ATP, protein synthesis and the cell survives. So this is one point, and also it is a protein and organelle quality control. يعني الغث يروح والسمين يبقى. بنقدر نغربل what is beneficial and what is not. And this has got very big value by reduction of reactive oxygen species
by protection against accumulation of harmful content inside the cell, by prevention of genomic instability, by reduction of ER stress, and regulation of the inflammatory signaling اللي احنا بنسميه الانفلاموزوم. والجينيتك ماركر الحقيقه بتاع الاوتوفاجي هنا حاجه بنسميها باكلين 1. هذا الباكلين 1 ابتدوا يعملوا له نوع من البرودكشن في الصناعه وطلعوه فعلا از سورت اوف دراج اللي انتم شايفينه تحت ده اللي هو TST باكلين 1 بيبتايد identification of candidate therapeutic autophagy inducing peptide. هذا الباكلين 1 لو هستخدمه في العلاج هو ده فعلا الريال ادفانس اللي احنا هنشوفه. لكن ايه قيمه الباكلين 1 او الاوتوفاجي؟ زي ما قلنا ليها حاجات كتيره جدا مفترضه قد تؤدي الى development, innate immunity improvement, tumor suppression, death pathway control, lifespan extension, protection against neurodegenerative changes, and improving exercise tolerance and metabolism. وعشان كده هم لقوا in some studies that this background 1 inhibits some pathogens زي ال HIV وحضرتك قلت ان tuberculosis is increasing والمايكوبكتيريا tuberculosis and the West Nile virus لقوا انه this is combated very nicely by the autophagy. To summarize, this is the autophagy in the middle. It has got some physiological inducers like the exercise, الرياضة مفيدة جدا، الستارفيشن مفيد جدا، يعني صوم المعقول، والا يبقى اوتوزس. الفارماكولوجيكال انديوسرز اللي اشهرهم حتى هذه اللحظة هم الباكلين 1 واقدمهم هو الديجيتالز. دول هيعملوا a sort of protection which may retard the diabetes، تقلل النيوروديجنراتيف diseases، تقلل الكانسر، تقلل الايجنج، تقلل الانفكشنز. طب ايه قيمة الكلام ده في الكيدني الى نفراجي كونجرس؟ قالوا انه البروجريشن اوف رينال ديزيز عشان الاوتوفاجي جين ديليشن اللي هو الباكلين 1 is not present او is not يعني upregulated، وبالتالي في منطقه البولوسايت يحصل بولوسايت ايجنج and increased susceptibility to glomerular disease، في منطقه increased renal fibrosis يحصل systemic deficiency of it، ورينال tubular cells يحصل marked renal function. In other terms, this will delay the progression of diabetic nephropathy. It protects against acute kidney injury, and it may protect against polycystic kidney disease. ودي قصه ثانيه عليها ريسيرش كتير. كده خلصنا 3 محطات. ناخد المحطه الرابعه نانو تكنولوجي. عارفين الراجل ده؟ الراجل ده شاد ميركن. من هو شاد ميركن؟ He is one of the few people in the world اللي عضو في 3 جمعيات. جمعيه he is professor of biomedical engineering, professor of material science and engineering, and professor of medicine. وبالتالي هو عضو في الناشونال اكاديمي اوف ساينس والناشونال اكاديمي اوف انجينيرنج والانستيتيوت اوف ميديسن. واحد من 15 واحد في الولايات المتحده عندهم هذا الكارير. هو الحقيقه عامل 560 بابليكيشن وعمل 3 شركات استغل العلم بتاعه في ان هو يعمل بيزنس. He's very clever. He's not only a scientist, but he's a very clever man, and he gave الحقيقة a marvelous talk about كانت plenary على history of these nanomaterials. المقصود بكلمة نانو ماتيريال ان هي ماتيريالز مقاسها قليل ما بين 1 نانومتر 100 نانومتر in length. هذه المواد الصغيرة معروفة منذ القدم. زي ما حضرتك قلنا الناس اللي بيحبوا الحاجات الازاز الجميله يشوفوا الشغل الازاز اللي موجود في الجوامع والكنايس فيري نايس وفي هذه النانو ماتيريال. بعد شويه لما ابتدينا نتكلم في الترانزستور والسيليكون فالي والمينياتير اللي صنع كل حاجه ابتدينا نتكلم اكتر في النانو. بعد شويه لما كانت الكمبيوترات قد الاوضه دي مرتين ابتدت تصغر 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 لغايه ما الكمبيوترات بقت كل واحد معاه موبايل صغير ويمكن حاجه اصغر من كده. This is the nanotechnology, and this is the institute, the International Institute of Nanotechnology اللي موجودة في أمريكا في النورث ويسترن يونيفرسيتي. وده الأرجون بيج لاب اللي احنا هنشوف نتائج هذا الأرجون بيج لاب عمل إيه كبرودكتس. حاجات منها تستخدم في اللابوراتوري، حاجات منها تستخدم في الثيرابي تريتمنت. So this is very applicable. And this nanoscience الحقيقة أو nanotechnology
started by a very simple idea انه الراجل ده قال لك ايه؟ ده طبعا البريزيدنت اوف ذا يونايتد ستيتس وهو بيحضر الاي اتش او الانترناشونال نانو تكنولوجي ميتنج، والبريزيدنت اللي قبله اللي هو كلينتون كان بيقول بيدرس اتوك بيقول انا الحقيقه مستغرب جدا that material 10 times stronger than the steel at a fraction of the weight. ممكن بالنانو تكنولوجي نعمل حاجه فيري سترونج وتبقى حجمها صغير قوي. It is unbelievable ان انا الاقي molecular computer the size of a hair drop with the power of today's fastest supercomputer. This is the field of nanotechnology. And this is some of its applications. Then FDA cleared panel assays في المعامل وهنشوف الايبولا ازاي بالنانوتكنولوجي ممكن يشخصوها. وبوتن سنجل انتيتي جين ريجوليشن ايجنت، انا عارف طبعا دكتور مروان is very interested in الايبولا specifically. واكثر من 1700 commercial forms from these SNIs. Or what we call افتكروا الترم معايا this is a sphere and these are nucleic acid. It's a simple spherical nucleic acid. الراجل فكر فكره بسيطه قوي. قال لك النيوكليك اسيد اللي حضراتكم عارفينه من مر عليه 60 سنه هو عباره عن خيط طويل كده. وهذا الخيط الطويل ما عندوش بنتريشن باور عاليه وله خواص ضعيفه ان هو زي ما تشوفوا بيتاثر بحاجات كتيره جدا زي ما تشوفوا في جدول المقارنه. لما نحاول نخلي هذا النيوكليك اسيد يبقى نحط واحد هنا وواحد هنا وواحد هنا وواحد هنا يبقى في الاخر شكلهم ايه؟ سفير. هذه السفير لما عملتها غيرت الكاركتر اوف ذا ماتيريال. بصوا بقى الكومباريزن بين ذا لينير نيوكليك اسيد اند ذا سفيريكال نيوكليك اسيد بقت ايه؟ بقى ترانسفكشن ايجنت نوت ريكوايرد، ما بقاش محتاج ان حاجه تحمله علشان يخش جوه السيل. اما التاني كان محتاج لحاجه اسمها ايه؟ لايكوفيكتامين او داما فاكت. الاميون ريسبونس بتاعه بقى مينيمال لانه معظم الماتيريال اللي بيتعمل منها السفير ده زي ما هنشوف بعد شويه ماتيريال انرت، ممكن تبقى حته ستيل او حته بلاستيك اي حاجه يعني مش يعني حاجه انرت. هنا لا حاجه ممكن تستيميليت الاميون ريسبونس. الاستابيليتي بتاعتها ريزيستنس تو نيوكليز، هنا رابيد ديجراديشن تو نيوكليز. وابتدوا بالتالي قالوا هذه الخواص هتخلي ان هناك تو ديفرنت باثويز. هنا this is the linear nucleic acid اللي هو خلاص تقريبا خلص ما بقاش يدينا امكانيات اكتر في التشخيص والعلاج. And this is the SNA conjugates اللي هي negatively charged with long reconstructed lifetime no significant immune response or toxicity. وبالتالي زي ما انتم شايفين this is an experiment. بعد نص ساعه بعد ما دخلنا ده لقيت الخط الاحمر جوه السيل. هنا دخلت نص ساعه وهنا بعد ساعتين. دخل؟ نو. هنا نص ساعة بعد ساعتين دخل. Very rapid SNA entry and efficiency. طب ما تخش تعمل ايه يعني؟ ما انا ممكن احملها اللي انا عايزه واخليها تعمل اللي انا عايزه. ممكن تخش تقضي على ورم، ممكن تخش تقضي على انفكشن، ممكن تعمل اي حاجة مش كده؟ دي الفكرة انت تعرف انت عايزها فين. وده ال SNA for diagnosis for multiplex DNA detection. احط زي ما انتم شايفين كده على الويل اتش اي في وايبولا وسمول بوكس وباتايتس بي وبعدين احط نقطه الدم واللي رياكت معاها يبقى هو ده اللي عمل الرياكشن. ودي ماتيريالز مختلفه ممكن احطها في السفير. ممكن احط ليبيد، ممكن احط بوليمر، ممكن احط ميتال لايجند، ممكن احط حته رمل سيليكا، اي حاجه تبقى شكلها طالع بهذا المنظر وخواصها تبقى مختلفه. Can SNA impact the field of gene regulation therapy? Yes, when we are speaking about cancer, بنقول الجين ثيرابي كده we are speaking about nanotechnology. لأن هو هتخش وهتغير. طب هل هذا بعيد؟ No, I will go very rapidly in this cell. هو دخلت جوه السيل لأنها it has got the ultimate power of penetration ودخلت تشتغل في المنطقة بتاعت الريبوزوم بروتين كومبلكس، بس المهم ندخلها في الحتة اللي أنا عايزها. وممكن اساعدها بانها تقعد على السيرفس ممبرين وياخدها حاجه اسمها كافيولي. الكافيولي دي تعمل لها نوع من الابزوربشن وتروح مدخلها جوه السيل. And this is an electron microscope. How these SNAs enter inside the cavity to enter inside the cell and practice its work. This is the most important slide. SNA represent a new platform for gene regulation therapy. لو عرفنا ان انا اقدر ادخلها جوه البريست لاين جوه البرين سيلز
جوه التيومرز المختلفه دي. يبقى انا عملت ثوره في علاج الاورام. This is an example. The glioblastoma multiforme is a lethal brain tumor. بيتعالج بيها حتى الان surgical resection, combination of radiation with chemotherapy with a very high mortality. So let's see بي سي 121/12 اللي هو التارجت بروتين، واحاول ادخله targeted SNA mediated BCLT تزود السرفايفل اوف ذا جلايوما بيرنج مايس بدل ما كانوا بيموتوا على طول بقى ويعيشوا فتره طويله لما عملت لهم ثيرابيوتيك تارجت تريتمنت. وبالتالي this is a sort of personalized cancer therapy that you may practice in anything in medicine. We are in a nephrology complex. اللي هتصدقنا ليه؟ طب ايه اهميه الكلام ده في النفرولوجي؟ احنا قلنا قبل كده ايه؟ اهميته اللي فاتت برضه النفرولوجي طلع ليه اهميه اللي هو الاوتوفاجي. اهميته في النفرولوجي انه في نفس المؤتمر اللي انا واخد الليبل البامبا يعني قال لي انت في الاي اس ان الاخراني nano particle delivery of donor antigens for transplant tolerance induction. عمل ايه؟ طبعا طالعه من نورث ويسترن اللي هم الحته اللي بتشتغل فين؟ في النانو تكنولوجي. عملوا very simple in this report we investigated the use of PLG اللي هو particles in lieu of donor synthetic cell carrier for delivery of donor antigen for the induction of transplant tolerance in a full MHA-SE mismatched urine and allogenic iron transplantation. كنت لسه بتكلم عن mismatch هيروحوا مدخلين له هذه السيل in a fully mismatched tolerance وكل اللي عملوه يدوه peri-transplant rapamycin. And what happened? This combination of therapy with peri-transplant rapamycin represent a clinically attractive base وقعدت عملت tolerance efficiency لفتره experimental معقوله. فواضح ان ايه؟ انه حلمنا في التولرنس اللي الدكتور صالح بقاله كتير بيقول عليه قد يكون معلق بالادفانس ان نانو تكنولوجي. Now the fifth advance الحقيقه هو سيلز. ازاي السيلز دي هنعالج بيها كدني فايبروزد وصغيره في الحجم، وازاي هنعالج بيها الى دايابيتك بيشنت، وازاي هنصلح بيها بنكرياتيك بيتا سيلز بايظه. يبقى عندنا حاجتين. تعالوا الاول نشوف this is a small kidney. وجماعه بتوع كارولينسكا في السويد عملوا تجربه لطيفه جدا. احنا امبارح كنا مع الدكتوره مي بنعمل ايه؟ بايوبسيز. خدوا بايوبسي 2 بايوبسيز من عيان. بس العيان ده كان سي كي دي ستيج 3. وبعتوها هم اعترفوا بعتناها ان سي في اليونايتد ستيتس. بعتوها امريكا يعني عملوا ايه في امريكا؟ خلوا السيلز دي تزيد. وبعدين لما كترت السيلز رجعوها للعيان بعد 59 الى 87 يوم. الحقيقه عملوا الحكايه دي في 5 عيانين خدوا بالكم. وراحوا بايلاباروسكوبي حقنين السيلز بعد ما كترت في الكورتكس بتاعه الكيدنيز الصغيره. دي ودي. لا حقنوها في ناحيه واحده. وبعدين قعدوا يشوفوا مقاس الكلى هنا وهنا حصل ايه. Conclusion using laparoscopic NDA اللي هو بيسموها نيو كيدني اوجمنت، فعشان كده عاملين عليها حق يعني عشان محدش يسرق الاختراع يعني نيو كيدني اوجمنت. Was safely implanted in 5 CKD patients in this trial. Complication after implantation seem unrelated to the product. Longer follow-up and larger number of patients is needed to reveal if this novel technique arrests the progression of the CKD and delay the start of renal replacement therapy. كبرت حجم الكليه on the contralateral side of the volume من 242 ملي فوليوم بقى 243 يعني اتليست زاد حاجه بسيطه. طيب خدوا بقى خدوا حاجه ثانيه. ده مش نصبي بس ده التسويق ده الكارولينسكا. وبعدين فين بقيه الكلى؟ فين الكولكتيف؟ ما هو بقى لسه بيقولوا بسم الله الرحمن الرحيم بس هو they are trying to improve يعني. الحاجه الثانيه بقى طبعا الدكتور كمال ساعد معانا والدكتور محمد صبحي وقصه الستام سيلز. هم خدوا بقى الستام سيلز دي بتاعت حضراتكم. طبعا الراجل ده واحد من 100 واحد في العالم بس عندهم the most influential people in the world. واحد من 100 واحد من اكثر الناس تاثيرا في العالم. دوكلاس ميلتون ده
professor of medical institute and co-chair of the department of stem cell and regenerative biology في هارفارد. يعني هو ده بقى بتاع الايه؟ الستم سيل شخصيا يعني. فعمل ايه هذا الشخص ميلتون ده؟ قال بلانري فظيعه على النيو انسولين اند سيلز اللي هتنتج البي سيلز. طب the question is why to make pancreatic cells اصلا يعني؟ ليه يعني نعمل ايه؟ هنعمل ايه؟ ما ادي الستم سيل اندوديرم بنكرياس اندوكراين انسولين هيطلع بالبيتا سيلز. ليه؟ عشان نعمل ترانسبلانتيشن انتو بيشنت. ده السؤال الاول. السؤال الثاني diagnostic and drug screening. اشوف الايفكت بتاعت الدراجز عليها ان فيتو. فابتدى يعمل هذا الكلام. طبعا محتاج ان هو في حاجات ستيميوليت ان ذا ميدل ستيبس علشان تمشي في اتجاه واحد ما تلفش في حته ثانيه. مش هوقع دماغكم بالتفاصيل الفنيه. طبعا دي الاجهزه اللي هو بيستخدمها والميثود اللي بيستخدمها اسمها مارس او ميثود تو انالايز الار ان اي افتر انتراسيلولار سورتنج عشان يتاكد ان الذي خرج له هو ايه؟ هو حاجه في الاتجاه الصح والا تنتج اي حاجه في الاخر. فبيستخدم تكنيك ايزوليشن اسمه مارس. ودي السيجنال باث ويز اللي بيستخدمها زي التي جي اف بيتا وزي الاي جي اف اللي هم بتستيميليت البروسيس اللي يمشي in this direction and does not go into another direction. وهنا السر الحربي، السلايد ده هو السر الحربي اللي عايز يشتغل. 3 ايام حط الحاجات الفلانيه، 3 ايام حط حاجه ثانيه، يومين حط حاجه ثالثه، 5 ايام حط دول، 7 ايام، 3 ايام، 11 يوم، 14 يوم، النتيجه المنتج النهائي. This is the most important slide لو حد بيشتغل في اللابوراتوري. and this is his products. انه ابتدى يبقى عنده large number of these cells in the suspension culture وفرحان جدا وقال لك I'm making millions of human beta cells. فهذه millions of human beta cells هتطلع human insulin following sequential glucose challenges. وطبعا يتاكد في different tests انه فعلا ان الهيومن بيتا سيلز بتسكريت بتطلع كريستالاين انسولين اللي هو هنا زي ما انتم شايفين في الكالتشر لونه احمر وايرلي بيتا سيل جرانيول اللي هو هنا في السيل باين بالاصفر. فهي is now quite sure that this cell او هذا التيشو بيبروديوس انسولين بيطلع حاجه ثانيه. وابتدى يصورها وقال جرافت contain large number of iron cells وطلع الحاجات الثانيه اللي ممكن تطلع زي السوماتوستاتين والجلوكاجون بس هو انترستد ان ذا جرين. هو بيحب الانسولين وعايز الانسولين هو اللي يطلع اهم حاجه. ولما يبدا الانسولين ايه اللي حصل عند العيان عند الدايابيتيك مايس؟ الترانسبلانتد سيلز نورمالايز البلاد شوجر. هنا كنترول سيلز وهنا السيلز اللي هو عملها راحت عامله ايه في البلاد شوجر؟ رجع للنورمال رينج less than 200. وهنا السيلز الثانيه اللي مالوش دعوه بيها البلاد شوجر از ايه؟ around 400. سو he succeeded. نجح ان السيلز دي تحسن الدايابيتيك ماوس. وسيلز ممكن تبقى يوز فور دراج سكريننج وتعرف الريسبونس تو انسولين سكريتاجوكس زي كل يوم ليلي واخواتها ونوفو وقاعدين يطلعوا لنا في ادويه يا ترى الادويه دي افكتيف ولا مش افكتيف بدل ما نجربها في البني ادمين نجربها في السيلز دي. فديس از ا فيري بيج issue. And the next challenge of blocking the immune for type 1 diabetes. And this is the big cell transplantation for diabetics. I hope that is not very far. This is my first part. وكده دخلنا في الحاجات اللي هي ايه النقطة الجديدة في الموضوع السيلز اللي فات ده؟ الجديد فيها ان هو يتراي تو ابلاي على ادوية وان هو يتراي تو ابلاي في بني ادمين. يعني ابتدى يخش ستيب فورورد لناحية فيز 2 بقى يعني الدنيا مور ابلاي. يعني عمل ابلكيشن ابتدى يعمل مور ابلكيشن. By this first part الحقيقة أنا قلت لكم إن overcoming organ shortage we go by the non-directed donation. The liver transplant, living or donor is almost equal. Autophagy is a very helpful and healthy procedure that needs to be augmented. كلنا كنا عارفينه بس كنا مسمينه في البايوكيمستري حاجة تانية. Nanotechnology will be important both in the experiments في اللابوراتوري and both in the therapy مبدئيا في الجلابلاستوما والفورم وبعد شويه هتبقى في حاجات ثانيه. والسيلز الدايابيتس سواء بتاعت الكيدني حضرتك زعلان منها هو اللي بتكبر حجم كده او
بتاع البنكرياس اللي هو قال لك ايه احنا عملنا مليون سيلز والبنكرياس. Now let's go more clinical. يعني احنا شفنا ده يمكن اكتر future او science fiction. Let's go to see what happened on the clinical grounds in nephrology. Pregnancy. انا اخترت الحقيقه 3 studies عشان حاجه واحده بس، عشان ال very long time of follow-up. احنا we retrospectively analyzed 40 years of pregnancy related outcome في 138 pregnancy reported from 89 kidney transplant recipient في اليو كي في كلاس. يعني 40 سنه بيفور العينين. والconclusion ايه؟ الconclusion انه the mean age at conception, the time interval between transplantation and pregnancy, the 10-year incidence of live and preterm birth ما فرقش، remained unchanged over the last 4 decades من 70 ل 80 ومن 80 ل 90 ومن 90 ل 2000 ومن 2000 ل 2010. هي مفيش تحسن. Conclusion: the majority of pregnancies in renal transplant patients have a good outcome, but with increased risk of miscarriage, preterm, and cesarean delivery. Despite advances in immunosuppression, انتوا ما عملتوش حاجه. The incidence of live and preterm births has not changed over the last 4 decades. طبعا انتوا عارفين ان الانجليز are very conservative. قلت بلاش انجليز، تعالى نشوف الطلاينه. الطلاينه عملوا نفس الكلام بس ايه نزلوا بقى 5 سنين. قال لك هعمل استادي على 35 سنه. He followed for 35 years. The same وعدد كبير جدا والconclusion بتاعته قال ايه؟ While the incidence of intrauterine deaths was unchanged, the incidence of early preterm give babies more than doubled over time. يعني بقينا بنطلع عيال early preterm. The change in therapy, tacrolimus versus cyclosporin and of increased maternal age are probably at the basis of this occurrence. In spite of high prematurity rate, about half of the babies in both periods no neonatal deaths occurred since 2000, hence confirming a good fetal prognosis in these at-risk pregnancies. يعني الطلياني قال احنا عندنا ريسك اكتر لكن it's okay we can. الستات ليه بيعملوا ترانسبلانتيشن كتير منهم علشان we get pregnant. And this has been published in the BMJ in 2014. What is behind raising the rates of obstetric renal failure? ان هم لقوا الحقيقه اهم فاكتور هنا هو الهايبرتنشن. The temporal trend in renal failure remains significant after adjusting for other factors. واهم سبب هنا كان الهايبرتنسيف disorders in pregnancy. This group showed an adjusted increase of 91% من 15.6 to 28.8 لكل 10,000 بيبي. كان برضه في الحقيقه في دبي كان في very eminent professor هذه جوان بيرجمان from تورونتو اللي اخيرا دخلت والست كانت لطيفه جدا قالت خدوا بالكم يا نفرولوجيست في 10 رسائل كلينيكيه عايز اقول لكم في نص دقيقه. Whenever you have a lupus patient, cyclophosphamide is not the gold standard treatment. Long-term high-dose corticosteroids are important in treatment. Anti-malarial drugs are very helpful عشان احنا كنا nephrologists underusing it. Don't use microhematuria, cast, and proteinuria as response criteria in isolation. Scale the intensity of immunosuppression to the severity of the renal disease. Non-adherence is an underestimated cause of treatment resistance or failure unless there are extra-renal indications considered diminishing return. يعني لما تلاقي العيان ابتدى يتحسن ما فيش لزوم تستنى على نفس جرعات الستيرويد ونفس جرعات التريتمنت. Go now. Monitor the side effects of immunosuppression. You don't have to do a renal biopsy in the face of obvious diagnosis, especially if it's high risk. مش لازم يعني تعمل البيوبسي والعيان تعبان. And the most important related to pregnancy, don't forget to counsel about pregnancy before it happens. Because if it happens in a patient on immunosuppression, classic immunosuppression of transplantation, it will be a problem for you. Let's go to our 7th station. Sometimes no improvement with transplantation. Everybody will tell you no. How comes this? The patient will transplantation to improve. But in no way they followed a longitudinal study. المرة دي مش سنين بقى 55 شهر برضه كتير يعني 55 شهر يطلعوا كام انتوا حسين؟ كام سنة؟ 5 سنين. أنا although transplantation improved the quality شوية, the changes assessed 3 years after transplantation were not impressive. يعني العيانين قال لك أنا ما اتحسنتش قوي. It is conspicuous that دي قالت في كده لونها أصفر. There were considerable difference in the magnitude of improvement across the different dimensions. We
which calls for further exploration. Our observation point to the need of improving الكرايتيريا بتاعتنا اللي بتقول العيان يتحسن بيها after transplantation. فاضطرينا نراجع الكرايتيريا، ورجعت بقى كل الكلام اللي اتقال في المؤتمرات ليه عيان الترانسبلانت ما اتحسنش؟ عشان الجماعه بتوع النرويج بيقولوا ما اتحسنش كده، احنا نقعد نزرع دكتور ياسر وبعدين العيان ما اتحسنش بكلام. فقال لك طب في ترم جديد بقى هو ايه؟ سيد الموقف هاخد الاوتوفاجي بقى. الترم ده اسمه ايه؟ فريلتي. الفريلتي، وات از فريلتي؟ فريلتي ده a novel predictor of mortality in kidney transplant recipients of all ages. هذه الفريلتي قالوا ان احنا هنقسمها الى according to فريد ايتال into 3 درجات. نقول على واحد فريل امتى؟ لما يكون عنده 3 من دول. هنشوف دول دلوقتي. ونقول عليه انترميديت فريل لما يكون عنده 2، ونقول عليه نون فريل لما يكون عنده 0 او عنده 1 بس. تمام؟ ايه هما بقى الحاجات دي؟ decreased walking speed, exhaustion, unexplained weight loss, low physical activity, decreased grip strength. سلم عليه تقريبا ايه؟ ضعيف. اسم الجينيات بتاع بيشتغل على الفكر. وقالوا ايه بقى؟ الاوف بيشنت undergoing surgery frailty is associated with post-operative complication ولانس اوف stay، يعني المورتاليتي. ده الجراحين عارفين الكلام ده، عشان كده يقول لك ما نعملش عمليات للناس كبار. ليه ما نعملش؟ اصل هم فريل. يعني فريل يعني ايه؟ يعني هو كان الحاجات دي لانس اوف stay mortality complication. فقال لك طب هو ترانسبلانتيشن هتفرق؟ يعني تخلي واحد مور فريل؟ يس. هنشوف دلوقتي البيبر اللي بتقول انه، بس هي جايه بعد شويه صغيرين. احنا هنتكلم عن دلوقتي هجيب سيرتها بس ساركوبينيك اوبيسيتي، يعني تلاقي واحد ما فيهوش عضلات لكن ايه؟ ملظلظ وسمين. بيسموه ساركوبينيك اوبيسيتي. هذا conclusion obesity and sarcopenia are highly prevalent after renal transplantation and may potentiate each other, thus maximizing the deleterious effect on skeletal health. دي بقى الاستادي بتاعت الفريلتي اتقالت في المؤتمر. لونه ايه يا جماعه ده؟ يس انهي واحد؟ ها؟ انهي واحد كمان؟ يس دي كان قالتها مارا ديماركو، وانت طبعا بتحضر كل المحاضرات بتوع احمد ادم. وهذه الست بقى عملت فولو اب ل 544 كيدني ترانسبلانتيشن في جون هوبكنز من 2008 ل 2013، والاوت كام كان الديث سنسور جراف لوس والمورتاليتي. المين ايج بتاع العيانين 53، كان 40% في ميل، 40% تقريبا افريكان امريكان، وليف دول ريسيبيانت حوالي 45%. البريزنس اوف فريلتي ات ذا تايم اوف ترانسبلانت كان حوالي 53%، 33 مبتدئين بفريل و20% انترميديت فريل. والنون فريل كانوا 47% بس. Association with frailty with graft loss and mortality did not differ with age, sex or race. و فريل ترانسبلانت بيبان. طب ايه يعني ايه قصه الفريل دي؟ انت لما تعرف ان هو فريل من الاول تعمل ايه؟ تعمل له كلوز مونيتورنج وبريفنت البور اوت كام بتاعه، وتعدي عليه كتير وتقول له جيلك كتير، لان this patient is more liable for complication and more liable for mortality. فيبقى من حضراتكم هتسلموا على العيانين كده وتشوف الجريد بتاعه اخباره ايه، وتقول له امشي بسرعه كده وشوف الخطوه بتاعتك تكون رابيد سبيد، وبلاش كده كل حاجه ايه؟ هي مور كومن تتناول يعني. and this is the curve اللي الست قالت يس هي بس انا عشان كان مع ترانسبلانتيشن فجبت طبعا الترانسبلانت، لكن اتس فيري كومن زي ما حضرتك اتفضلت في الهيموجلوبين. This is the curve of mortality after 5 years. زي اكتر وقت الناس ماتوا مين؟ الفريل طبعا، والانترميديت رام في النص، وده الاوتكم باي فريلتي. شوفوا بقى زودت قد ايه according للهازارد ريشيو اوف ديث. ده ريفرنس اللي هو 1. هنا الانترميديت فريل تقريبا الضعف مورتاليتي 1.92، وهنا 2.5، والهازارد هنا 1.59 و 2.20، يعني significant increase in the risk of complication. طيب احنا اتكلمنا عن الستات، فاضل نتكلم على الرجال مش كده؟ قعدنا نقول بريجنسي وفريل وحاجات دي. طب ما الرجاله برضه تلاقي ايه؟ وات ار ذا كلينيكال مانيفستيشن اوف تستوستيرون ديفيشنسي. دي كانت محاضره جميله جدا في دبي، كان قالها كان واحد برضه من كارولينسكا، انت زعلان منه ولا كارولينسكا،
فقال لك ايه؟ لو انت تقارن العيان كلينيكال مانيفستيشن اوف تستوستيرون ديفيشنسي وكلينيكال مانيفستيشن اوف كيدني ديزيز هتلاقيهم هم بالظبط. depression, mood changes, poor concentration, exercise tiredness, apathy, sleep disorders, impaired cognition هو نفسه يعني reduced libido and erectile function, reduced muscle mass, anemia, frailty هم فكأن عيان الكرونيك كيدني ديزيز ما عندوش ايه؟ تستوستيرون. قال لك بقى يعني المسج ان انا لازم الناس تستوستيرون قال لك انا ما قلتش كده. الراجل قال until interventional evidence is available increase the awareness, screening and referral to the endocrinologist وشوف الليفل caution regarding and control over the counter use of testosterone products or in non-hypogonadal condition. بس خد بالك ان بعض هؤلاء المرضى عندهم gonadal dysfunction and they may benefit from testosterone treatment. And the vulnerable man impact of testosterone deficiency on the renal phenotype ودي publications نسبيا حديثه 2012 و 2013. And طب وايه دخلنا في الترانسبلانتيشن؟ ايه دخل الكلام ده في الترانسبلانتيشن؟ الثلاث اسهم دول انه according to the American Journal of Kidney Disease في ستاندرد بنشوف البور جرافت سرفايفل و increase the mortality risk والبور كواليتي اوف لايف في الترانسبلانتد بيشنتس اللي عندهم هايبو تستوستيرون. طيب يبقى عرفنا يمكن العيان اللي قال لك انا ما اتحسنتش بتاع النرويج ده كان التستوستيرون بتاعه ايه؟ كان ممكن يكون قليل او كان فريتي من قبل العمليه. طيب وهنا بقى اتنشرت لونها ايه؟ ASN مش كده؟ low testosterone is independently associated with poor patient and graft survival in male renal transplant recipient. اتنشرت في جورنال اوف نيورولوجي 2014 وهنا شايفين جراف البيشنت سرفايفل والجراف سرفايفل الاثنين دول عندهم لو تستوستيرون ودول عندهم نورمال تستوستيرون. مين اللي عنده يبقى النورمال تستوستيرون احسن اللي هو الاسود الغامق واللي مش باين ده هو ايه؟ اللو تستوستيرون. ورس سرفايفل طيب يمكن هم وحشين عشان خدوا كليه من واحده ست او من واحد راجل يمكن عشان كده هم طيب the effect of recipient donor gender combination and body size on kidney allograft survival. يعني يفرق معايا هو واخد الكلى من راجل ولا من ست؟ قال لك الداتا بينت ايه؟ انالايز خدوا بالكم من الرقم 250,000 زرعه تقريبا 222,443 كيدني ترانسبلانت ريسيبيانت فروم 96 ل 2010. الواحد بيرفع قبعه على هؤلاء الناس الحقيقيه. keeping the records of حوالي 250,000 زرعه. conclusion ده توليد في اوهايو male recipient has significantly better graft survival outcome with a kidney from a male donor. يعني لو الراجل خد من الراجل يبقى حلو جدا. تمام؟ قد يكون هرمونال قد يكون ما عرفوش السبب ايه بس هم بيريبورت something. This difference is larger for living donors than difference due to age or HLA mismatch. These results may help guide the practice of inclusion of compatible paired. يعني ممكن تبدل حضرتك بقى لو كنت عشان تاخد الباترن اكسبانشن could lead to a calculator to predict and compare donor recipient outcome والثلاثه سلايدز الجايين هيبينوا هذه الحقيقه الميل تو ميل وازاي تحسنوا عليها. impact of weight loss. هنا بقى اتخانق. واحد قال لك انا الجراحين عايزين العيان يخش العمليات وزنه ايه؟ اقل من 100 كيلو. صح يا دكتور جمال؟ ولو اقول لك 120 لازم تخس وحاجات كده. وناس تانيين قال لك طب ما الناس بيزرعوا طحان وكويسين، يا ترى الطحان احسن ولا رفاعين احسن؟ هذا هو الديبيت وهنشوف 4 ديفرنت بيبرز في مؤتمرات في نفس المؤتمر في الاي اس ان. الاي اس ان بتقول ايه؟ impact of weight loss before renal transplantation in obese patient risk of early mortality. قال لك اول ريبورت طالع من مينيسوتا في امريكا no difference in surgical or medical complication was seen between دول ودول. However, the patient survival adjusted to age and comorbidity was less good, especially the first year post-transplantation. يعني في شوية حاجات بسيطة لكن على اللونج ران مش فارقة خالص. فايه؟ ده بتوع أمريكا. وشايف الكيرفين weight loss before transplantation in obese patient do not decrease the surgical complication and even may be harmful. ظاهر الراجل نشر الكلام ده كان بيحب الأكل. فايه؟ فقال لك لا خليه زي ما هو ما تعملش فيه حاجة. واحد تاني قال لك لا هو السر الحقيقة بتاع ناس هوسبيتال قال لك السر مش في الأوبيزيتي. ده السر في الملح. Salt reduces the regulatory T cells and accelerates allograft rejection. دي برضه منشورة في الرياس هنا.
serum sodium and mean blood pressure were similar between the two groups. In summary, we show for the first time a deleterious effect of sodium chloride in transplantation by affecting the regulatory balance of T cells and precipitating rejection. This effect seems to be partially mediated by SGK1 activation, هو ده اللي بيتسبب في لخبطه الاميونيتي. واحد من كندا قالوا change in body mass index after kidney transplantation long term outcome، عمل فولو اب 11 سنه على 1186 عيان اقل شويه، وقال a reduction in body mass index more than 5% in the first year after kidney transplantation is associated with increased risk of death and total graft failure, whereas weight gain during the same was not detrimental to long-term outcomes. طبعا حضراتكم هتخرجوا من هنا على العشاء وناكل في العشاء ده احنا عايزينه. الكونكلوجن دلوقتي ايه؟ الكونكلوجن بتاع تورونتو بس ترانسبلانت مش بري ترانسبلانت. لا والتاني يعني كلهم يعني الكونكلوجن هم كلهم قال لك يعني خلصين ويسيب اللي زعلان منه ايه وقت كده وخلاص. وده دي نفس الفكره بتاعت الكريدت بتاع جون هوبكنز تاني انا وريتها لكم خالص. دي حضرتك اللي كنت بتقولها اللي هي فريليتي اند مورتاليتي اندكس، كويس ان انا سبتها ما شفتهاش. ايفالويشن اند كلينيكال فريليتي سكيل دي ستادي اتعملت على كلينيكال فريليتي سكور was determined for patient at the start of dialysis by the primary nephrologist وfollowed for a long period وقسموهم في كندا ولقوا انه على 390 عيان على dialysis fertility as defined is associated with mortality in dialysis patient والCSF is easy to implement in routine clinical practice and maybe a non-prognostic tool for incident dialysis patient. شكرا للكورسات. Overweight and fat mass as an aggravating for reduced bone mineral density in renal transplant. هم قالوا واحد تاني. البرازيليين طبعا ناس رفيعين وشيك قال لك خلاص انا ما بتكلمش عن المختلف، انا هقول ان هو اصلا لما يتخن ظهره هيوجعه وركبه هتوجعه مش هيعرف يمشي. يعني هتكلم بقى على ايه؟ على joints. فconclusion the present study showed a high percentage of overweight body fat and weight gain after transplantation. We combined with high prevalence of low body BMD and hypovitaminosis D, serum leptin level and BMI were considered the only independent risk factor for low BMD in this patient, suggesting that exercise fat mass may present as an unfavorable impact on bone mass. يعني التخن ده هيأثر على عظم. Muscle mass and function following renal transplantation from the United States, renal transplantation is associated with excess adiposity, increased intramuscular fat and incomplete recovery despite improvement in the lean mass. Is progression of arteriosclerosis, تعالوا نشوف parameter تاني أكثر أهمية. In end stage inhibited by nocturnal hemodialysis or renal transplantation نفاجأ بحاجة غريبة جدا. احنا زارعين عيان عشان الكارديوفاسكولار مورتاليتي بتاعته يحصل لها ايه؟ تتحسن. أو الأثيروسكليروسيس يتحسن. The study did published 1 year result بس الحقيقة from Netherlands حاجة اسمها NOCTX study first year study. طبعا يمكن عشان سنة واحدة مش كفاية للفولو اب، لكن بتقول إنه no difference in progression of CAT score observed between the patient treated with hemodialysis, peritoneal dialysis, or nocturnal dialysis or transplant after 1 year of follow-up. طبعا كل 1 year لو ممكن بعد 5 سنين دي نتفاجئ. حاجة كلنا بنكتبها وبننساها، كل العيانين بنحطهم على البروتون بامب وننساها، بيحصل لهم هايبوماجنيزيميا، واحد قال لك يبقى هو ده السر. عشان كده هم مش مبسوطين بالرزاق. البروتون بامب انهبيتور ار اسوشيتد with severe hypomagnesemia in renal transplant ده في اليونايتد ستيتس، وبالتالي قال لك بليز ما تكتبهاش غير العيان اللي محتاجها. انا كده خلصت نمرة 7. هنبتدي نخش في منطقة الدكتورة هاني الانفكشنز، وهخش بحذر. انت قلتي سوبر ليكشر. اول سلايد فيها الحقيقه حطوا دينيس بلوتس اللي كان معانا الصبح النهارده، عمل epidemiology of infection requiring hospitalization during long-term follow-up in kidney transplant patients. هو طبعا بلوتس ومعانا استنين، وكان معتاد عملوا 340 عيان اتزرعوا من سنه 99 الى 2012. كانت طبعا اصفر يبقى اتقالت فين؟ في امستردام في امريكا. وذا incidence of rate of infection increases over time. يعني لا كل period الانفكشنز بتزيد مش بتقل. This higher incidence might be related to the patient profile and immunosuppressive protocol including anti-thymocyte globulin induction. الفاكتور اللي لقوه بيزود الانفكشن تكير كلنا anti-thymocyte globulin induction لعيان مش محتاجه. طبعا العيان
was an important factor in this French study. عيانين الزرع عندهم اسهال. انا ما فاكرش حاجه ما قلتهاش دي عنده اسهال. لقوا فيروس ايه؟ فيروس جديد او فيروس يعني مش كومن. فعملوا لقوا تخيلي اللي عندهم اسهال ربع العيانين طلع عندهم النورو فيروس ده. نورو فيروس. حضرتك عارفه قبل كده ما عرفتوش. النورو فيروس ده 28% من العيانين عندهم اسهال افتر ترانسبلانتيشن. تمام؟ و 50% ما عرفوش يشخصوا هو عنده اسهال ايه. وكاتبين بقى حاجات ثانيه بقى روتا فيروس وسي ام في وبكتيريا كل الحاجات الثانيه. بس النور ده لوحده خد 28% من الاصوات. ودي ستادي برضه من فرنسا من مكان كان محترم جدا 195 عيان فرد ولقوا انه النورو فيروس انفكشن is the most frequent cause of diarrhea in the transplanted patient. This infection is severe and often requiring immunosuppression. Decreased optimal therapeutic approach of novo virus related diarrhea is currently under examination. لسه مش عارفين هنعمله ازاي. طيب واحد تاني قال لك بقى how they diagnose the novel virus. ما هو البروسيجر اللي عملوها هو البروسيجر لانه until now we don't know. ما عندناش statistic ما عندناش infection classified in 43 of patient figure 1 وفيروس number كان 59 عيان I know this but we don't know till now a platform to test for novel virus. يعني نحن محتاجين في عندك بقى اوريجينال بيبر سبيشال بي سي ار. ها؟ سبيشال بي سي ار. اي لانه بي سي ار احنا ما عندناش يعني ما عندناش نوفا فيروس عليه. بس it seems ان هو something to be investigated. اكيد. والحاجه الثانيه بقى هي الكلوستريديوم ديفيسيل اسوشيتد دايريا غلبنا فيها والعين ما بيخفش. حضراتكم المؤتمر بتاع السنه اللي فاتت مش بتاع السنه دي لما طلعت واحده بتتكلم على الديكال ترانسبلانتيشن فاكرين؟ اهو قال لك بقى تريتمنت اوف ريكارنت كلوستريديوم انفكشن وسبيكال مايكروبيوتا ترانسبلانتيشن ان رينال ترانسبلانت ريسيرش. فايه دي بتتقال فين؟ دي اس ان برضه من استراليا. وريبورت عيان اتحسن بالفيبر ترانسبلانتيشن. مش هتكلم عليها كتير طبعا لانها مقرفه شويه. لكن الحقيقه هقف ريحتها وحشه. لكن الحقيقه الحاجه اللي كانت فيري انترستنج ان احنا دكتوره وسام مش موجوده لكن جابت لنا بروفيسور فولكر نيكلت اللي عمل الكلاسيفيكيشن بتاعت البوليوما فيروس وقالها في الامريكان سوسايتي اوف نيفرولوجي. فكان موجود معانا وهنا البيبر بتاعته الهيستولوجيك ستيجنج اوف بوليوما بي كي فيروس ريزلت فروم ا مالتي سنتر ستادي 192 عيان وكان معاه ناس كتير وقسموا العيانين دول بمنتهى البساطه. حاجتين بيعملوه ايه هما؟ يشوفوا الديجري اوف فيرال لود اللي هو بيسموه البوليوما فيروس لود او بيختصروه الى بي في ال والكرايتيريون الثاني اللي هو درجه الفايبروزس قد ايه. تمام؟ بيقسموهم الى ثلاثه سكورز وديفايند. مينيمال اللي هو اقل من اللود اقل من 1% والفايبروزس اقل ايه؟ اقل من 25%. اثنين ده هيبقى اكتر والثلاثه بقى اللي هو ادفانس اكتر من 10% لود و25% فايبروس. وهنا دي السلايدز بتاعت فولكر نفسه شخصيا خدتها منه او صورتها منه الحقيقه. شايفين ادي البوليوم اهو وادي البوليوم اهو في لما كان بيتكلم في الكونجرس. وهنا لما قسمهم بقى اكوردنج لللود طب هو بيعمل كده عشان يضايقنا؟ لا لانه قال لك ان العيان اللي هو الاحمر ده اللي هو ايه؟ الجروبس 1 و 3 بيهيف ديفرنتلي. يعني مش حكايه عندي بوليوما وخلاص مش لنا ديكور سيلز وخلاص. يا ترى هو عندي ديجري لانه ديجري دي واتعملت في 9 سنتر على 192 عام كل سنتر كورنيل وكولومبيا وكل الحتت دي. لقوا البروجنوزس اوف ذا بيشنت in this follow up period is totally different. انا بقول فاهم خمسه بوليوما فيروس نيفروباثي ستيجنج وادي الاميون فانكشن اساسي او الاميون طبعا اتكلمت عليه كذا مره قبل كده. لكن في المؤتمر الاخير الحقيقه دي ستادي من ايطالي بتقول ببساطه الناس اللي عندهم الاميونو اقل من 225 are more prone for infection. انت تعمل لهم فولو. فبقول تاني يا جماعه هاتوا لنا التست ده عشان ايه؟ نربط العين. كنترول اوف هيباتايتس سي. وهنا كانت فوجئت الحقيقه انا قاعد اتساءل من ساعه ما وزاره الصحه نزلت السؤال دي يا ترى نقدر نجيب عينين ترانسبلانت ولا لا؟ فوجئت بالراجل الطلياني ده وطبعا ايطاليا فيها هيباتايتس سي راح اوريدي اداه ونشر ما استناش قال لك سكسس
fibrosing cholestatic hepatitis C وسوفوسفوفير in kidney transplant resistant. وبصوا بقى عمل ايه كمان؟ ده 4 اسابيع بس. After 4 weeks of therapy, the virus RNA became undetectable and all the liver function tests returned on the normal range. ممكن يكون طلياني طبعا بس يعني ال 4 اسابيع تكون قصيره شويه، لكن ليه بقى؟ ليه بقول كده؟ لانه الريكومنديشن بتاعت الباثولوجيست ده انتوا عارفين الستراكشر بتاع ازاي دايركت اكتيف دراجز دي بتشتغل على الار ان اي ديبندنت بوليميريز. فاحنا السوبوسفورير ده بيشتغل في المنطقه دي الان اس 5 في واحد تاني افتكروه معايا عشان دي سيرته حالا اسمه الليدي فاسفير، تمام؟ بيشتغل على الان اس 8. الاثنين دول هم حجر الزاويه في العلاج الان وغدا غالبا. السوبوسفورير الريكومنديشن بتاعته مده اطول من كده الحقيقه. فانا دي الريكومنديشن بتاعت الكارنت اوبينيون اوف ديزيز في 2014 بتقول ستيج 1 ل 3 نو ادجستمنت ريكوايرد، من 4 و5 ما نعرفش. ترانسبلانت ادي 400 مللي جرام ودي معاه ريبافايرين، لو كان وزن العين اقل من 75 كيلو اديله جرام، لو كان اكثر من 75 اديله 1200 مللي جرام. The interaction between soposfovir and cyclosporin or tacrolimus is evaluated and no dose adjustment is needed. ما تقدرش الجرعه لما ياخد العلاج ده. ايه الادفيرس افكت؟ فاتيج وهادئ ونوزيا، يعني ايه؟ فريليتي كده، شويه فريليتي مع راش، لكن لو كان العيان سايكيك ممكن يجي له ديبريشن يزداد لو كان هو عنده اندرلاين سايكل ستيج. الكامينج ممبر بالنسبه للنفرولوجي للرينال ديزيز غلط داخل اهو هو ستيج 1 to 3 نو ادجستمنت نيدد. دي ترانسبلانتيشن دي انا قصدي بالنسبه تيجي الدوز اوف 100 مللي جرام ولا تفرش معاك الاميونو سبريشن والراجل الطلياني يطلع لك الراجل خف على طول. دي حضرتك اقدر اقول يعني بناء على داتا الثاني. طب الفارس القادم اللي هو يجمع ما بين بي وايه مع بعض اسمه الهارفوني او الليدي فاسفير الفوكوسكوفير. وبشكر جامعه المنصوره عشان دعوني اسمع المحاضره الجميله اللي جبت منها السلايد ده اللي بيقول انه التابلتس دي الانيشال يو اس ابروفال للدواء الجديد ده اللي هو الهارفوني 2014 دوز ادجستمنت 1 ل 3 و4 5 از نوت استابلشد هنديه ولا لا. فاضل لي حاجتين والدكتور زادني في 5 دقائق. ريجكشن اند ريكارنس، طبعا ده موضوع الساعه يعني، فهقول بس عناوين على السلايدز. طب احنا قاعدين عند سي 4 دي وما بيطلعش بوست، نعمل ايه؟ قال لك تعالى نعمل كافيولين. ايه هو كافيولين؟ دايجنوستيك يعني بروجنوستيك فاليو اوف كافيولين انكلود اكتيفيتي في تيوبولار كابيلاريز يستوريك انتي بودي ليد ريجكشن. وعملوا ستادي لطيفه جدا، قال لك الناس اللي هم شوفوا ريزلت C4D immunoactivity was positive for 61%, while كافيولين 100% in chronic antibody mediated rejection. الله ده هاي الكافيولين ده، تعالوا ندور على الكافيولين. Epidemiology and long-term outcome of T-cell and antibody mediated rejection on renal allograft. عملوا فولو اب بقى سنين طويله قوي ريتروسبكتيف 2000 من 2000 ل 2012 ويشوفوا انهي ريجكشن هي الوحشه. لا ده سنسور يعني ده طبعا بالعقل كده، اللي عنده اثنين تايبس اوف ريجكشن مع بعض هيبقى البروجنوز بتاعه وحش، يعني عنده انتي بودي ميديتد وعنده ايه؟ تي سيل ميديتد، يعني من غير ما نبص في الكيرف. ايه من هو الشروم؟ ايه الشروم ده؟ انتوا عارفين ان في حاجه اسمها الووكر ستادي، دي بقى لها كذا سنه شغاله. كدني بايوبسي عندها ساوند جايدنس ات 3 و12 مانثس بوست ترانسبلانت. وبعدين نحاول من الاستادي دي او من نقيس نشوف يا ترى في جين معين لو قسناه نقول يا دكتور محمد ان العيان ده البروجنوز بتاعه هيبقى وحش والعيان الثاني مش هيبقى وحش. اول نتائج بتقول ان هذا الشروم 3 بيبقى اكسبريس على شهر 3 عشان تحفظه. هذا الشروم 3 ده شهر 3 كورليتس بوزيتيفلي مع الكام سكور ونيجاتيفلي مع الجي اف ار بعد سنه. جميل. ودي بيبر اتقالت لونها ايه؟ ESN. Inducible knockdown of SHROM 3 reduces renal fibrosis in mice. ده ما سكتوش بقى ده لك مش هو الشروم. قال لك احنا عرفنا خلاص ان الشروم مهم، احنا دلوقتي بقى بندور على دواء ايه؟ يعالج الشروم. فقال لك example demonstrate in a murine model that knockdown of SHROM 3 inhibits التي بيتا سيجنالينج وبيحسن العين وبيبقى ثيرابي. تارجت الكرونيك الوجراف البروبسي الكرونيك انفكسيس. وده الشروم. بصوا حضراتكم SHROM 3 knock down associated with reduced renal fibrosis 10 days في هذا الرات موديل. الفايبروزس اتحسنت بعد ما ايه؟
Dear doctor, your time is up. اشمعنى دكتور ماهر؟ مش هيعطيك خلاص. احنا يلا بعد ما دكتور عمر قال محاضره جميله على الكومبلمنت، بس الحقيقه الراجل اللي انا بقول لكم عليه ده الانطوان سيكار من كلود برنارد يونيفرسيتي قال لك يا ترى هو الكومبلمنت ديتكشن بدري ممكن يقول لي العيان ده هيبقى ازاي؟ قال لي انا هقارن حاجات مختلفه، هقارن عشان اعرف واتس جوينج اون، هخش على السلايد المهم على طول. To compare the ability of different assay evaluating complement activation to stratify the risk of graft loss. يا ترى هو C4D المهم ولا يا ترى هو C1Q المهم ولا يا ترى هو اللي هو قال هو المهم؟ يبقى اكيد هو اللي قال هو المهم. مش كده؟ فقال لك ايه؟ قال لك انا detection of complement activation at time فيها ار باي 3 methods. قال لك اهو ادي واحده اللي هي C4D وثاني واحده C1Q binding assay، ثالث واحده C3D binding assay. يبقى حضراتكم هتقولوا مين؟ C3D binding assay بس مستنيين الايه؟ البروف بتاعه. اهو ادي البروف بتاعه. الناس اللي هم C3D بوزيتيف والناس C3D نيجاتيف وده جراف سرفايفر. مين اللي عاش كويس؟ C3D نيجاتيف. يبقى ايه؟ يبقى ندور عليه. Conclusion: in this cohort of patients, the 3D binding assay seems to be more powerful than C1Q to predict graft loss at time of transplantation. Long term outcome فيها transplant in adult cystinosis patient كنا بنخاف منهم قال لك والله مش وحشين وفي دوايين طلعوا جداد في العالم. السيرولا ده اللي هو التوميركاب وثايروبروبيونيك اسيد وغالبا هياخد تدوير قريب، وفي دواء موجود اوريدي اعلاناته في المجلات اللي هو السيستامين ده موجود. recurrence after transplantation خناقه، ناس تقول لك سوبر مهم وناس تقول لك سوبر مش مهم. ناس طبعا حضراتكم عارفين فانا مش هخش في القصه دي. اللي عايز اقوله انه ميني سواني ست محترمه جدا وبتشتغل على بانل اوف انتي بوديز. قال لك ما تتخانقوش يا جماعه، احنا هنعمل نوفل بانل اوف 7 انتي بودي that can identify the primary FSGS. دي بتاعت عمر يعني دي التايم انا هاجي كل سلايد احطه 1 سكند مش تحت لي كل شويه. primary FSGS patient at high risk of recurrence prior to transplantation، ودول اللي عندهم البوزيتيف دول اهم من السوبر لوحده او كده، لان طبعا في ناس قالوا لا السوبر مش مهم. الفرنساويين طلعوا واحد تاني اسمه الكاسك اللي هو الكالسيوم كانبولين ديبندنت سيرين فيونير وقال لك هو ده المهم في الريكارنس، وناس اعترضوا عليهم. بس في علاج بقى الاباتا سيت سكسسفول تريتمنت اوف بروتينوريا واباتا سيت ريكارنت فوكال سيجمنتال سكليروسيس افتر ترانسبلانتيشن. ده فارس جديد في العلاج بتاع ريكارنت جي ان. ريكارنت بروتينوتاكتويد جلوميرولوباثي ممكن تحصل. وهنا لو السلايد اللطيف ده كان اتقال في الانترناشونال سوسايتي برضه، اعتقد انه ايه البريدكتور اوف ريلابس؟ هل مثلا في الممبرس هو الانتي بي ال اي 2؟ هل هو سوبر في الاف اس جي اس ولا لا؟ زي ما انتم شايفين كلها علامات استفهام لسه نوت كونكلودد، مش لاقيين يلاقوا الماركر بالظبط. اخر حاجه المريض اللي كبر علينا الدونر هيلث بتاعته تهمنا ولا لا؟ طبعا تهمنا. فقال لك الحقيقه لما شافوا الناس الدونرز اللي كانوا هايبرتنسيف امهات مثلا هايبرتنسيف ادوا لاولادهم او كده، حصل لهم حاجه ولا ما حصلهمش؟ قال كده ما حصلهمش حاجه. يبقى الكونكلوجن in otherwise healthy kidney donors mild hypertension should not be considered a strict contraindication of kidney transplantation. الحاجه الثانيه gout in giving kidney donors خطيره جدا وطالعه من مينيسوتا وفروعها على عيانين كتير. في قالوا ايه؟ The findings suggest that donating a kidney modestly increase an individual absolute long-term risk of gout. This information should not deter living donor kidney transplantation. ولا هيجيلكوا gout. But can be shared with potential donors and the recipient as part of informed consent process. ولقوا ان السيرابيوريك اسيد بريدكت جي اف ار لوس في تايب 1 دايابيتس وبريدكت الالبومينوريا. عشان كده دلوقتي بيعملوا ستادي طويله اسمها البير اللي هقولها كمان شهر preventing early renal loss in diabetes لسه ongoing في كذا حته. efficiency and safety of oral لو ادويه احسن شويه من الالوبرينول بنسين اوكسيديز مور سبيسيفيك شويه اسمه الفيبوكسيتات. تو ستادي جايين من جريس بيقولوا الدواء ده ممكن يستخدم لسبجكت مودريت تو سيفير كرونيك كيدني ديزيز مور سيف عن الباقي. وده الدونرز اللي هم بيحصل لهم رايز ان اليوريك اسيد
and thank you very much for your